قال الله عز وجل: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. ومن يشاقق الرسول أي يخالف الرسول، فيكون كأن الرسول صلى الله عليه وسلم في جانب وهو في جانب. ويتبع غير سبيل المؤمنين، يتبع غير سبيل المؤمنين، فجعل الله عز وجل اتباع غير سبيل المؤمنين كمشاقة الرسول صلى الله عليه وسلم. ومن المعلوم أن المؤمنين حال هذا الخطاب هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، من بعد ما تبين له الهدى، من بعد ما جاء النور في الكتاب والسنة، نوله ما تولى، فيكون تائها ضائعا حائرا في فرقة وحيرة، ونصله جهنم لأنه فعل هذا الذنب العظيم وساءت مصيرا. فدلت هذه الآية على حرمة مشاقة الرسول صلى الله عليه وسلم، وعلى حرمة مخالفة ما عليه السلف الصالح رضوان الله عليهم، ورأسهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيلزم المؤمن أن يلزم ما كان عليه الصحابة، ولزوم ما كانوا عليه في باب الأسماء والصفات ألزم، لأن هذا من أصول الدين العظمى. كذلك قال الله عز وجل: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وأن هذا صراطي، هذا اسم إشارة، واسم الإشارة لا يكون إلا لموجود، أي ما كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وكان عليه الصحابة هو الصراط المستقيم الذي يجب لزومه، وأن مخالفته فرقة وعذاب، وأن من تنحى عما كان عليه السلف الصالح رضوان الله عليهم يكون من أهل الفرقة وأهل الافتراق. كذلك قال الله عز وجل: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فكانت هذه هي الفئة المحمودة. من هم؟ السابقون الأولون، السابقون إلى الإسلام الأولون من المهاجرين والأنصار، وهؤلاء هم الصحابة. ثم من؟ الذين اتبعوهم بإحسان، هؤلاء هم أهل الرضا. وهذا يقتضي من المؤمن الذي يريد رضا الله ويريد النجاة أن يتبع ما كان عليه السلف الصالح رضوان الله عليهم. وفي الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، أي في الدين، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، أي عند الاختلاف عليكم بسنتي فإنها الحق وفيها النجاة وهي مركب النجاة، وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. فأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بلزوم سنة الخلفاء الراشدين المهديين. ومن المعلوم أن الصحابة في زمن الخلفاء كانوا مع الخلفاء، فيلزمنا أن نلزم ما كان عليه صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم.